رضيت شلون غيرك يحكي وياي، وغيرك تبقى لمساته بإيدي. شلون انطاك قلبك يمر فد يوم، وشخص غيرك حبيبي يصير لي. صدق ترضاها وي غيرك أسهر الليل، وغير عيونك تباوع علي. ترضى المستحيل بعيني من القال، شخص ثاني يشوفك كل مسير. تفكر خوفي من أهلي قبل يا فلان، لما انت تتصل شي يصير بي. أصعد فوق رأسا واقفل الباب، إذا صعدوا نفس ما يبقى بي. حتى اخواني ما تسمع حبيب الصوت، أعوف فراشي واختل بالسوية. كنت كل الأريدة أحكي وياه، ونبقى اثنين نسولف سوية. وكنت أتمنى منك حلقة وسوار، وتجي البيت وبيدي الهدية. وبذكر اللي ينطوني إلك وارتاح، وظل وياك أعيش مني. وهسه شخص غيرك جوا بالهول، وجوياك سيد هالهلية. وأهلي وافقوا وانطوني أفلام، تتلحق علي لو هاي هي. تجي تنصح نحكي انت لولا، لو منك أقول الماكو جاي. تعال شويك أقولك جوا بالهول، والسيد بدا يصيح علي. وبس انزل يقولي بيثقبني، وما أقدر أرد شلون بيه. تعال ادخل عليهم واكسر الباب، وقلهم بدكم خلقت بس إلي. وترى صوت الهلاهل قلبة البيت، وانا القف على الخدود بإيدي. مو قلت لي يا عمري اقلب البيت، اذا واحد غريب ابن إلي. تعال الحق ولك عقده علي. حبيبي شلون لو يدخل علي الباب، ويظل وياي يحكي بغير نية. سولف لك بعد لو كافي هناك، انت شي يريد بهالمسية. يريد منا نطي كل شي اللي إلك كان، شعري والشفايف والبقية. وإذا ما أرضى ياخذهن غصب يا فلان، يربطنا ويشق الثوب اللي علي. تعال ادخل عليهم واكسر الباب، وقلهم بدكم خلقت إلي، ومنهم بدكم